بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله، تعاليت يا رحمن، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رحيم، تعاليت يا كريم. سبحانك يا ملك، تعاليت يا مالك، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قدوس، تعاليت يا سلام. سبحانك يا مؤمن، تعاليت يا مهيمن. سبحانك يا عزيز، تعاليت يا جبار. سبحانك يا متكبر، تعاليت يا متجبر. سبحانك يا خالق، تعاليت يا باري. سبحانك يا مصور، تعاليت يا مقدر. سبحانك يا هادي، تعاليت يا باقي. سبحانك يا وهاب، تعاليت يا تواب. سبحانك يا فتاح، تعاليت يا مرتاح. سبحانك يا سيدي، تعاليت يا مولاي. سبحانك يا قريب، تعاليت يا رقيب. سبحانك يا مبدئ، تعاليت يا معيد. سبحانك يا الله، تعاليت يا رحمن، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رحيم، تعاليت يا كريم. سبحانك يا ملك، تعاليت يا مالك، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قدوس، تعاليت يا سلام. سبحانك يا مؤمن، تعاليت يا مهيمن. سبحانك يا عزيز، تعاليت يا جبار. سبحانك يا متكبر، تعاليت يا متجبر. سبحانك يا خالق، تعاليت يا باري. سبحانك يا مصور، تعاليت يا مقدر. سبحانك يا هادي، تعاليت يا باقي. سبحانك يا وهاب، تعاليت يا تواب. سبحانك يا فتاح، تعاليت يا مرتاح.
سيدي تعاليت يا مولاي سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب سبحانك يا مبدئ تعاليت يا معيد سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر سبحانك يا خالق تعاليت يا باري سبحانك يا مصور تعاليت يا مقدر سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح سبحانك يا سيدي تعاليت يا مولاي سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب سبحانك يا مبدئ